السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم معايا في فيديو جديد من وي. فيديو النهاردة إن شاء الله هشرح فيه معاكم طريقة عمل وحدة سداسية سهلة وبسيطة لعمل مفرش سرير. أتمنى يا رب إنه يكون سهل وبسيط عليكم وكمان ينول إعجابكم. ما تنسوش إذا عجبكم الفيديو تدعموني بلايك وشير وسبسكرايب. بنستخدم مجموعة من الألوان في وحدتنا النهاردة، وسطر التشبيك بيكون بلون واحد بالنسبة للمفرش كله، وده بيكون الرابط اللي بيربط لي المفرش كله مع بعض بلون واحد. طريقة التشبيك بتكون بطريقة غرزة الحشو، شرحناها مع بعض في فيديو خاص بيها، وفي اكتر من فيديو كمان لطرق التشبيك للي يحب يراجع عليهم. اتمنى ينولوا اعجابكم. هنستخدم مع بعض النهاردة خيط صوف متوسط السمك مع ابرة رقم 3.5 ملم. بسم الله الرحمن الرحيم. في البداية ببتدي اكون دائرة، ممكن نكونها من دائرة سحرية او من مجموعة سلاسل، السهل عليكم اشتغلوا بيه. يعني ممكن نكون 5 سلاسل وبنقفلهم بمنزلقة ونبتدي نشتغل داخل الدائرة دي الأعمدة أو الغرز اللي هنشتغلها زي ما هنشوف دلوقتي مع بعض. أو بنبتديها بدائرة سحرية على 2 من الأصابع، بسيب مسافة من الخيط وببتدي ألف الخيط على إيدي، أرجع للخلف وأجي تاني للأمام، بجيب الخيط عكس بعضه، مش جنب بعضه يا بنات، عكس بعضه بشكل حرف الإكس، وأرجع تاني للخلف ألف إيدي الناحية التانية. اتكون عندي هنا حلقتين، بدخل بالإبرة تحت الحلقة الأولى وبكون فوق الحلقة التانية، أسحبها من تحت الأولى بالشكل ده وألف إيدي وأخرج الخيط من إيديا واحدة واحدة. بتأكد ان طرفين الخيط داخلين داخل الدائرة السحرية زي ما احنا شايفين. طرف خيط البداية بحافظ عليه عشان يقفل لي الدائرة السحرية في النهاية، لكن مش بشتغل بيه. طرف خيط المتصل بيه الشلة او البقرة برفعه على ايدي وابتدي اشتغل. مش هقدر اشتغل داخل الدائرة السحرية قبل ما اقفلها. طيب ازاي بقفلها؟ بيكون عندي على الابرة حلقة، بلف الخيط واخرج منها. بسم الله الرحمن الرحيم. كده بكون عملت سلسلة قفلت لي الدائرة السحرية، وفي نفس الوقت بتكون جزء من ارتفاع الغرزة الاولى او ارتفاع الغرزة الاولى لو انا بشتغل بغرزة حشو، لان ارتفاعها بيكون سلسلة، يعني بتقوم بدورين. طيب احنا هنشتغل بغرزة العمود بلفة. بشتغل عمود بلفة وبعد منه سلسلة لغاية ما اكون 12 عمود، وبعد كل عمود منهم سلسلة واحدة بس. طيب يعني محتاجة في السطر في اول السطر كده ابتدي اشتغل ارتفاع العمود وبعد منه سلسلة، يعني محتاجة 3 سلاسل اللي هي ارتفاع العمود بلفة وبعديهم سلسلة، يبقى 4 سلاسل. انا ارتفعت من الاربعة دي سلسلة، يبقى باقي لي 3، 1 2 3. هدخل بقى بعد كده، انا كده بعتبر نفسي اشتغلت عمود سلسلة. طيب بعد كده هكون بقى 11 عمود. ازاي بشتغل العمود بلفة؟ بيكون عندي على الابرة حلقة، بلف لفة واحدة اصبح معايا حلقتين. وليه لفيت لفة واحدة؟ لانه عمود بلفة واحدة جاية من اسمه. ادخل فراغ الدائرة السحرية، الف الخيط واسحب واخرج. عندي على الابرة 3 حلقات، بلف الخيط وبخرج من حلقتين، يتبقى معايا حلقتين بلف الخيط وبخرج منه. بعد ما بخلص العمود باخد سلسلة، كمان عمود، سلسلة، وهكذا لغاية ما نكون 12 غرزة عمود بلفة، وبعد كل عمود سلسلة بكمل وارجع لكم. رجعت لكم تاني في نهاية السطر كده بعد ما كونا 12 عمود. بسم الله. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 في المرحلة دي، وبعد كل عمود طبعا باخد سلسلة. كده بعد ما خلصت زي ما احنا شايفين السطر دوت، ببتدي بقى ايه اشد خيط البداية، بقفل الدائرة في المنتصف كده، بتكون ايه الدائرة ايه قفلناها كويس. هروح لتالت سلسلة ارتفاع. بسم الله. 1 2 3 بدخل فيها واخلي معايا كمان خيط البداية ابتدي اخفيه معايا تحت الغرز. هقفل بغرزة منزلقة وابتدي اغير اللون للون جديد. في المرحلة دي بتسيبي 10 سنتي من الخيط وبتبتدي تقصي الخيط، وبإبرة التنظيف نبتدي ايه ننضف الخيوط بتاعتنا. دايما بسيب 10 سنتي من الخيوط والف الخيط بالشكل ده. هقفل عقد البداية، اسحب الحلقة باللون الجديد من الحلقة اللي عندي على الإبرة، هسحب اطراف الخيوط اللي انا مش بشتغل بيها، لو انا مش هنضف بإبرة التنظيف هسحبها معايا ايه تحت الغرز. بدخل بمنزلقة لغاية السلسلة، لاني ما بشتغلش على الاعمدة، بشتغل على ايه السلاسل. هبتدي ارتفع في المكان اللي انا فيه ده 1 2 3، وابتدي اكون غرزة كلاستر مكونة من 3 عمود بلفة. طيب غرزة الكلاستر بتكون اني بشتغل العمود، عدد الاعمدة اللي داخل الغرزة بيكونوا طبعا على حسب ما بيحدد الباترون، اما 3 اما 5 او اكثر او اقل على حسب ما انتي حابة او الباترون اللي بيحدد. لكن بشتغل عدد الاعمدة دي لغاية نص العمود، وفي النهاية خالص بسحب كل الحلقات دي في حلقة واحدة بس من فوق. طيب هنعتبر ان انا كده معايا ايه اول عمود منهم الحلقة بتاعته. هلف الخيط، هدخل فراغي، هسحب الخيط وهخرج. معايا هنا 3 حلقات، بلف الخيط وبخرج من حلقتين واخلي الحلقة الاخيرة، وده كده بعتبره العمود رقم 2. الف الخيط تاني، ادخل فراغي، اسحب الخيط واخرج، الف الخيط واخرج من حلقتين 1 2 واخلي الحلقة الاخيرة. فاول غرزة كلاستر عشان احنا في بداية السطر بلف الخيط وبخرج من كل الحلقات الموجودة عندي
وبقفل بسلسلتين كده، باخد سلسلتين مسافة. يعني كان عندي كام حلقة على الإبرة؟ 3 حلقات. لكن أنا بعد كده لما هروح أكون غرزة كلاستر تانية في كل الغرز اللي هتقابلني هيكون عندي على الإبرة 4 حلقات. ازاي كده؟ لأني معايا حلقة أساسية في الأساس، لكن الحلقة الأساسية هنا في الكلاستر الأولى كانت هي غرزة العمود الأول، لكن هنا أنا هبتدي أشتغل ال3 أعمدة ومعايا حلقة أساسية كمان. يعني معايا الحلقة، ألف الخيط، هدخل فراغي، بسيب العمود ما بشتغلش عليه، بدخل فوق السلسلة، ألف الخيط وأسحب وأخرج، ألف الخيط وأخرج من حلقتين، واخلي الحلقة ايه التالتة اللي هي الأخيرة من العمود الأول اهو. يبقى احنا كده معانا حلقة أساسية وده كده عمود. ألف الخيط تاني، أدخل فراغي، أسحب الخيط وأخرج، ألف الخيط وأخرج من حلقتين واخلي الحلقة الأخيرة. تالت مرة ألف الخيط، أدخل ألف الخيط وأخرج، ألف الخيط وأخرج من حلقتين واخلي الحلقة الأخيرة. كده أصبح معايا كام حلقة يا بنات؟ معايا الحلقة الأساسية ودي دايما أساس معايا، والثلاث حلقات بتوع الثلاث ايه أعمدة. هلف الخيط واخرج من الثلاثة، يتبقى عندي 2، الحلقة اللي خرجت بيها والحلقة الأساسية، هلف الخيط واخرج منهم هما الاتنين، بحيث ان انا كده بالشكل ده كونت ايه فراغ اشتغل فيه زي ما احنا شفناه كده. بس طبعا هو دلوقتي هيفك معايا لو انا جيت اوريه لكم، بس هو المكان اهو، ده الفراغ اللي بشتغل فيه، بيكون حرف الفي للغرزة. هبتدي بعد كده 1 2 سلسلة، وفي كل فراغ بقى فيه سلسلة، يعني بسيب العمود وابتدي اشتغل فوق السلسلة غرزة كلاستر، سلسلتين كلاستر، سلسلتين. وغرزة الكلاستر معانا بتكون مكونة من 3 عمود بلف. هكمل وارجع لكم. في نهاية السطر زي ما احنا شايفين خلاص بقى ببتدي اقفل السطر بتاعي. بعد ما اخدت سلسلتين بعد اخر غرزة بروح فوق اول غرزة اشتغلتها واقفل بغرزة منزلقة. وفي المرحلة دي ببتدي اغير اللون للون جديد. بنقفل عقدة بداية وبنسحب الحلقة الجديدة من تحت الحلقة الموجودة عندي ايه على الابرة. هبتدي اروح للسلاسل الاتنين وابتدي اشتغل من فوقيهم. طيب في المرحلة دي هبتدي اشتغل فوق كل فراغ يقابلني 3 غرزة عمود بلفة. هرتفع 1 2 3، وفي نفس الفراغ اشتغل كمان 2 عمود بلفة، 1 2. وبعد كل 3 عمود باخد سلسلة مسافة، اسيب تحتها الكلاستر واروح اشتغل فوق السلسلتين، 1 2 3، سلسلة بسيب تحتها غرزة الكلاستر ما بشتغلش فوقيها، واروح للفراغ اللي فيه سلسلتين واشتغل 3 عمود، وبكمل كده لغاية ما بوصل لنهاية الراوند بتاعي بالشكل دوت. هكمل وارجع لكم. في نهاية السطر بعد ما اشتغلنا زي ما احنا شايفين سلسلة، وبيكون شكل الوحدة بتاعتي كده. طيب يا رندا احنا لغاية دلوقتي انتي قلتي وحدة سداسية، احنا لغاية دلوقتي شايفين دائرة. حاضر ما تستعجلوش، احنا جايين دلوقتي لتكوين الشكل الخاص بتاعنا. هعد 1 2 3 سلسلة، في تالت سلسلة بدخل بالشكل دوت وابتدي ايه هقفل بغرزة منزلقة. همشي بمنزلقة على العمودين اللي جايين، 1 2، وهبتدي اجيب لون بقى جديد اللي احنا بنشتغل بيه اخر سطرين، يعني السطر اللي جاي والسطر اللي بعده هم اخر سطرين في الوحدة. وبعد كده بنشبكها بغرزة الحشو، وغرزة الحشو زي ما اتفقنا مع بعض طريقة تشبيكها موجودة عندنا في القناة في اكتر من فيديو. يعني انا شرحت السنة اللي فاتت 10 فيديوهات للتشبيك، بالاضافة طبعا ان انا كنت شارحة غرزة الحشو دي طريقة التشبيك بتاعتها بردك قبل كده. بس بتحبوا طيب يعني لما بتحبوا تطلبوها مني ما بقدرش اتأخر عليكم. بمشي بمنزلقة لغاية الفراغ وابتدي بقى فوق الفراغ اشتغل غرزة حشو، هرتفع سلسلة ارتفاع غرزة الحشو، وداخل فراغ السلسلة بشتغل غرزة حشو. فوق ال3 عمود هاخد 4 سلسلة، بسم الله، 1 2 3 4. بسيب ال3 عمود واروح فوق غرزة السلسلة بشغل حشو، 1 2 3 4. بنسيب الأعمدة فوق السلسلة بشغل حشو لغاية ما بوصل إلى نهاية الراوند بنفس الطريقة. رجعت لكم تاني كده، احنا في نهاية السطر وفي آخر سطر بنبتدي نشتغلوا مع بعض لتكوين نهاية الوحدة. وفي السطر الأخير هتبتدي بقى شكل وحدتنا تاخد الشكل السداسي اللي اتفقنا عليه من البداية. بقفل بمنزلق فوق أول غرزة حشو اشتغلتها، وامشي بمنزلقة فوق السلاسل عشان هبتدي اشتغل فوق السلاسل. فوق السلاسل دي ببتدي اشتغل 3 أو 4 غرزة عمود بلف. اول فراغ عندي ابتدي اشتغل فيه مرتين، يعني بشتغل 3 عمود 2 سلسلة 3 عمود بلفة، او بشتغل 4 عمود 2 سلسلة 4 عمود بلفة، على حسب بقى عدد الاعمدة اللي انت حابة تشغليه في السطر الاخير. هنرتفع بسم الله 1 2 3، وهعتبره اول عمود موجود عندي، وداخل الفراغ اشتغل كمان 2 عمود، 1 2
او 4 يا بنات، يعني لو حابينه 4 اوكي، لو حابين 3 اوكي. هنشتغل سلسلتين او 3، 1 2 خليهم 3، وارجع تاني في نفس الفراغ بشتغل 3 عمود بلفة. 1 2 3. يبقى اول فراغ عندي كونت فيه زاوية، تمام. الفراغ اللي بعده مش زاوية، يعني بشتغل فراغ زاوية وفراغ لا، فراغ زاوية وفراغ لا، فراغ زاوية وفراغ لا، لغاية ما بخلص ايه السطر بتاعي بيكون معايا 6 زوايا و6 فراغات ما بيكونوش فيهم زوايا. ما بين كل فراغ وفراغ ما باخدش من فوق اي سلاسل، بروح مباشرة الف الخيط على الابرة واروح هنا بقى اشتغل مرة واحدة ب3 عمود بلف. المرة الواحدة فيها 3 عمود بلف يا بنات. 1 2 3. ما باخدش مسافات زي ما اتفقت معاكم. بعد كده هروح بقى للفراغ اللي جاي اكون فيه زاويه جديده مكونه من 3 عمود 3 سلسله 3 عمود. يعني مره بشتغل 3 عمود 3 سلسله 3 عمود، وفي الفراغ اللي بعده بشتغل 3 عمود بلفه بس. 1 2 3. 1 2 3. 1 2 3. الفراغ اللي بعده 3 عمود بس. 1 2 3. الفراغ اللي بعده زاوية زي ما احنا شايفين بقى. بصوا الشكل بالشكل ده اهو. كده ابتدت تتكون معايا الزوايا. فراغ فيه زاوية فيه مرتين شغل، يعني 3 عمود 3 سلسلة 3 عمود، والفراغ اللي بعده فيه 3 عمود بس فراغ عادي. نرجع زاوية فراغ عادي زاوية فراغ عادي زاوية فراغ عادي لغاية ما بوصل الى نهاية الراوند. رجعت لكم تاني، وفي نهاية السطر دي كانت شكل وحدتنا النهاردة زي ما احنا شايفينه بالشكل دوت. وفي النهاية طبعا بنشبك بطريقة غرزة الحشو زي ما قلنا مع بعض في بداية الفيديو. بتكون طريقة سهلة وبسيطة تدينا نوع من البروز كده، لان بنشبك على وش الشغل. باجي بقى في ثالث سلسلة ارتفاع بقى في غرزة منزلقة، والف الخيط واخرج واشد 10 سنتي ايه، وبعد كده ابتدي اقص الخيط، وكل الخيوط اللي ورا دي ابتدي انضفها بابرة التنظيف. طريقتنا في غرزة الحشو طبعا في التشبيك، انا لما باجي اشبك دي طبعا شكل الوحدة اهو زي ما احنا شايفين، بستخدم مجموعة كبيرة جدا من الالوان. بيكون عندي فوق كل غرزة حتى السلاسل نفسها عندي ايه حلقتين على الابرة، حرف الفي ده. انا لما باجي اشبك بغرزة الحشو بسيب الحلقة الامامية دي وبروح للحلقة الخلفية الباك لوب، ادخل فيها وبدخل في الحلقة الامامية بقى للوحدة التانية اللي قصادي، اللي هي بتكون الحلقة المقابلة على طول او المجاورة للحلقة اللي هي دي اهي. الحلقة اللي في وشها على طول بدخل فيها بردك واسحب الخيط واخرج من الحلقتين. هيتبقى عندي حلقتين على الابره، بلف الخيط وبخرج منهم بغرزه حشو، وافضل اشتغل بنفس الطريقه دي. طريقه سهله وبسيطه، وزي ما قلت لكم في النهايه بتدينا نوع من البروز في طريقه التشبيك. يعني احنا هنا بيكون عندي باقي عندي هنا الحلقه الاماميه، وباقي من الناحيه التانية الحلقه بردك اللي احنا سبناها الخلفيه. والتشبيك بغرزه الحشو بيدينا سطر عالي كده شويه في منتصف الشغل. بنشبك زي ما اتفقنا مع بعض بلون موحد عشان خاطر المفرش كله بعد كده يكون معايا بلون موحد، وكل الالوان اللي انا استخدمتها بنجمعها بقى بالطريقه دي. دي كانت فكره الفيديو النهارده او وحدتي النهارده. اتمنى تكون سهله وبسيطه وتنول اعجابكم. ما تنسوش اذا عجبكم الفيديو تدعموني بلايك وشير وسبسكرايب، واستنوني في فيديو جديد من وي وافكار جديده من وي. ما تنسوش كمان تفعلوا زرار الجرس يوصلكم مني كل جديد. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.